مرحبا بكم في القناة ديالكم تعلم رياضيات. في هذا الفيديو ان شاء الله غنقدم لكم تمرين اخر حول درس النهايات الخاصة بالدوال العددية مستوى الاولى بكالوريا. اذا في هذا التمرين on considère la fonction numérique f définie par هاد la fonction هي il est définie sur deux intervalles. Sur l'intervalle الأولاني إلا كان x positif, la fonction هي la racine x moins la racine de 1 plus x sur 2 plus x. Ou pour x négative, la fonction هي cos x moins racine de 1 plus sinus x sur x. إذا في هذا التمرين غالبا غنركزوا على النهايات فقط. إذا في السؤال الأول بغينا نكالكوليو la limite au voisinage de l'infini, la limite quand x tend vers plus l'infini de la fonction f de x. يعني ملي كتكون الدالة معرفة على مجالات خصنا نعرفوا بأن هذا المجال x بوزيتيف راه كنعنيو به 0 بلس لانفيني. دونك هذا الأولاني. في الوقت اللي كيقول لي لا ليميت بلس لانفيني كنعرف بأنه هو هذا، وبالتالي غنخدم بهاد لا فونكسيون. دونك أنا حاليا غادي نبدا وغندير لا ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x. بالنسبة لي f de x غناخد la racine de x moins la racine de 1 plus x sur 2 plus x. هنا بالتعويض المباشر غنلاحظو هنا عندنا l'infini racine x il tend vers plus l'infini, racine de 1 plus x تا هي tend vers plus l'infini. la différence غتخلق ليا forme indéterminée اللي هي plus l'infini moins l'infini, forme indéterminée. دونك هنا شنو غندير؟ بويسكو ندير لا ديفيرونس غنقدر دابا ندير لو كونجوغي المرافق. غندير لا ليميت كون x tend vers plus l'infini. هنا غنديرو دو ميثود، المرافق ولا نعملو. انا غندير المرافق في البداية، غادي ندير لا راسين ديال x ناقص لا راسين دو 1 بلس x عامل لا راسين دو x بلس لا راسين دو 1 بلس x. الكل شي مقسوم على 2 بلس x منساوهاش ومضروبة في داك لو كونجوغي اللي هو لا سوم لا راسين دو x بلس لا راسين دو 1 بلس x égal la limite quand x tend vers plus l'infini. هنا راسين دو x موان هاد لا ديفيرونس ملي غنضربها في لو برودوي في لا سوم غتولي هي a موان b فاكتور دو a بلس b اللي هي a كاري موان b كاري. دونك هذا فاش غندير الراسين دو x او كاري راه هو x، راسين دو x دو 1 بلس x او كاري هو 1 بلس x. دونك غتخرج ليا x موان 1 بلس x اللي هي x موان 1 موان x اللي هي موان 1. دونك غتبقى ليا الفوق موان 1 سور داك التعبير اللي عندي قبل 2 بلس x فوا راسين دو x بلس راسين دو 1 بلس x. هو واحد المسألة نعرفوها، هاد لا فورم انديتيرميني اللي خرجت لنا قبيله لأن درنا لا ديفيرونس بين التعبير الأول والتعبير الثاني، أولا دابا ولا لا السوم مبقاتش فورم انديتيرميني. دونك عندي الفوق موان 1 هذا il tend vers دابا إلا جينا نشدو 2 بلس x quand x tend vers plus l'infini جوج زائد x يمشي لبلس l'infini، والراسين دو x بلس راسين دو 1 بلس x تا هي il tend vers plus l'infini. دونك لا سوم ديالهم تا هو il tend vers plus l'infini، يعني داكشي كاع اللي لتحت il tend vers l'infini. دونك إلا درنا شونجمون دو فاريابل وبوزينا t par exemple هي 2 بلس x fois la racine de x plus la racine de 1 plus x. دونك هنا غتولي هادي لا ليميت كون t tend vers، وهنا تبقى ليا موان 1 سور t لأن t هو هادشي كامل. هكذاك اش قلنا كون x tend vers l'infini هذا il tend vers l'infini، هاد لا سوم vers l'infini. دونك إلا جمعناهم هو t il tend vers تا هو بلس l'infini. دونك غتعطينا لا ليميت كون t tend vers plus l'infini de moins 1 sur t. وحنا كنعرفو أنه pour au voisinage de l'infini k sur t avec k soit nul ou non nul, positif ou négatif, le résultat غيكون c'est 0. ou bien غنديرو une autre méthode ديال التعميل، ربما c'est très facile. donc la limite quand x tend vers plus l'infini la racine de x moins la racine de 1 plus x sur 2 plus x. donc c'est la limite quand x tend vers plus l'infini. هنا غادي نعمل بالإكس،
دونك في هاد لا راسين شنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا 1 سور اكس. انا خص نردو البال ان هاد الاكس اللي عندي راه جا داخل الجذر، فاش كيخرج برا تيولي كاري. دونك انا نلاحظو مزيان ان راسين دو اكس راه هو بحال اللي قلتي راسين دو اكس كاري فوا 1 سور اكس، باش عاد كندير لا راسين دو اكس كاري فوا لا راسين دو 1 سور اكس، و بيسكو انا خدام او فازيناج دو بلس لانفيني يعني هذا بوزيتيف، دونك يخرج غيولي اكس مضروبه في راسين دو 1 سور اكس. والاخرى غتولي راسين دو 1، هاد 1 غتولي 1 سور اكس كاري، والاخرى غتولي 1 سور اكس لو تو مقسومه. هادي عاوتاني غنعملها بالاكس، 2 غتولي 2 سور اكس والاكس غتبقى 1. دابا غنسامبليفي باغ لي زيكس. دابا هنا باينه كنعرفوا انه لا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني دو 1 سور اكس ou bien moins 1 sur x. هنا ناخدو غير 1 sur x est égal à 0. دونك هذا il tend vers 0، هذا كله il tend vers 0. دونك الفوق عطاني 0، هذا il tend vers 0 بقى ليا 1 و 0 sur 1 سي 0. دونك حنا حسبنا لا ليميت في بلس لانفيني ديال اف دو اكس بدو ميثود. لا ميثود ديال التعميله هي سي تري فاسيل، ولا ميثود ديال المرافق. دابا ندوزو للسؤال الثاني، بغينا نكالكوليو دابا لا ليميت في 0 موان ديال اف دو اكس. هنا عاوتاني ملي كنسمعو الدومين الاول كي قلنا هو 0 بلس لانفيني، الدومين الثاني هو موان لانفيني 0. اش كتعني 0 موان؟ 0 موان سيتي لا غوش دو 0. ا غوش دو 0 هو في هذا المجال، هو هذا لان اكس صغر من 0، دونك هذا هو لا غوش، ا غوش دو 0. دونك غنخدمو بهاد لا فونكسيون دابا. اذا في هاد الحاله باش نحسب هاد لا ليميت غندير لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 موان ديال كوس x moins la racine de 1 plus sinus x كلشي مقسوم على x. هنا الا خدمت بالتعويض كنعرف ان السينوس 0 هو 0، غيبقى ليا 1. هنا كوس دو 0 هو 1، 1 موان 1 هو 0، 0 سور 0، 0 سور 0 راه سي اون فورم انديتيرميني. دونك اش غندير دابا؟ غالبا غنفكر في المرافق، غندير لا ليميت كون x طون فيغ 0 موان ديال الكوس x موان لا راسين دو 1 بلس سينوس اكس، وغنضربها في المرافق ديالها اللي هو كوس اكس بلس راسين دو 1 بلس سينوس اكس كلشي مقسوم على اكس عامل المرافق اللي ضربت فيه الفوق كوس اكس بلس راسين دو 1 بلس سينوس اكس كي تيغال لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 موان. فاش غندير ليدونتيتي روماركابل ا موان بي غنضربها في ا بلس b غتعطيني a carré moins b carré. دونك غتعطيني دابا cos carré x moins entre parenthèses 1 plus sinus x مقسومة على x عامل الكوس x بلس جذر 1 زائد سينوس x كي تيغال لا ليميت كون x tend vers 0 موان. هادي غادي نقادوها دابا، غتولي كوس كاري اكس موان 1 موان سينوس اكس سور اكس فوا 1 سور كوس اكس بلس راسين دو 1 بلس سينوس اكس. علاش درت هاد الطريقه؟ حيت هاد التعبير هذا اللي امامي هذا اللي غانكادري دابا مابقاش خالق ليا مشكل، ما عنديش مشكل في لا ليميت الي فيني، لان كوس دو 0 غيعطيني 1 سينوس 0 0. دونك هذه غتعطيني 1 دومي، هذه il tend vers 1 دومي ما خلقاش لنا مشكل. دونك هي جمعناها دوزناها بوحدها. بقات لنا هاد العمليه، هاد العمليه اللي امامنا خصنا ضروري نستعملو لا ليميت ديال سينوس اكس على اكس كي طون فيغ 0 كي طون فيغ 1 عفوا كون اكس طون فيغ 0 و 1 موان كوس اكس سور اكس كاري كي طون فيغ 1 دومي كون اكس طون فيغ 0. دونك هنا كيبان لنا شنو غنديرو لهادي، غنديرو لها لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 موان. دابا هادي غادي نحاول نبدا بموان سينوس اكس، نبدا بها اونتر بارونتيز لان هادشي كله غيتضرب. دونك كنفرقو، غندير موان سينوس اكس على اكس موان وغادي نقلب هادي وغتولي كوس كاري اكس على اكس ومضروبة في 1 على كوس اكس بلس راسين دو 1 بلس سينوس اكس. دونك هنا ما بقاش مشكل عندي في هادي لا ليميت ديالها ها هي، راه هي هادي، هاي هي 1، هادي il tend vers 1. بقات لي
هادي لاحظوا واحد المسألة، علاش أنا ما خليتهاش كوس كاري موان زان، رديتها ان موان كوس كاري وخرجت موان هنا، هي باش تقلب وتولي ان موان كوس، باش ملي نعملها بهاد ليدونتيتي هي أمامنا غتولي ان موان كوس ان بلس الكوس. دونك هادي غتولي إيكال لا ليميت كون إكس تون فيغ زيرو موان ديال موان سينوس إكس سور إكس موان غتولي ان موان كوس إكس سور إكس فوا 1 بلس كوس إكس، وهادشي كلو مضروب في 1 سور كوس إكس بلس غاسين دو 1 بلس سينوس إكس. مزيان. دابا كي تيكال، دابا هنا هادي كي قلنا إل طون فيغ 1، هادي باقي ما تريكلاتش لأن خصني لو كاري إكس كاري. دونك اش غندير؟ غنضرب لتحت في إكس ونضرب الفوق في إكس وغنكتبها لا ليميت كون إكس طون فيغ زيرو موان ديال موان سينوس إكس سور إكس موان 1 موان كوس إكس سور إكس كاري multiplié par X facteur de 1 plus cos X، وهادشي كلو مضروب في 1 sur cos X plus racine de 1 plus sinus X. دابا لي ليميت هادي il tend vers 1، هذا il tend vers 1 demi، هذا il tend vers 1 plus 1 غيعطيني 2، وهذا 0. دونك 2 فوا 0 فوا 1 دمي هادشي كلو غيمشي للزيرو، غتبقى ليا موان 1. دونك لا ليميت هي موان 1، هادشي كلو هنا غيعطينا موان 1 لأن السينوس إكس لاحظوا معايا موان سينوس إكس سور إكس هذا إل طون فيغ موان 1 موان 1 موان كوس إكس سور إكس كاري هذا إل طون فيغ 1 دمي، غنضربوه في 0 في إكس، إكس إل طون فيغ 0، وغنضربوه في 1 بلس الكوس إكس اللي إل طون فيغ 2. دونك 2 فوا 0 فوا 1 دمي هادشي كلو غيعطينا كي طون فيغ 0. مشى هادشي كامل بقات لنا غير موان 1. موان 1 فوا اش؟ فوا هاد لا ليميت ديال هذا اللي قلنا هي عرفناها، قلنا راه إل طون فيغ 1 دمي. علاش؟ حيت هذا إل طون فيغ 1، هذا إل طون فيغ 0، غتبقى راسين دو 1 1 بلس 1 سي 2. دونك 1 demi و موان 1 فوا 1 demi هي موان 1 demi. دونك لا ليميت ا غوش دو 0 ديال هاد لا فونكسيون هادي est égal à موان 1 demi. ندوزو لا ليميت الاخرى، ولكن لا ليميت الاخرى بغينا نحسبوها بواحد لا ميثود بواحد الطريقه اخرى، هي لي زونكادرومون بيان لي كومباريزون. هنا بغينا نمونطريو بان بور توت اكس نيجاتيف f de x la valeur absolue de f de x صغر من 1 plus racine de 2 sur la valeur absolue de x. مزيان، ملي كنقولو x نيجاتيف يعني هادي، يعني لا فونكسيون f اللي عندنا لداخل هنا خصنا نعرفوها واش الفوق ولا لتحت، غنخدمو بهاد التحتانيه. دونك دابا غادي ندير سوا x نيجاتيف، دابا لا فالور ابسولو دو f دو x. شنو هي f دو x في هاد الحالة؟ هي هادي، هي cos x موان racine دو 1 بلس سينوس x كلشي مقسوم على x، اللي هي لا فالور ابسولو ديال cos x موان لا racine دو 1 بلس سينوس x مقسومة على لا فالور ابسولو دو x. دونك هاد لا فالور ابسولو دو x اللي خرجت ها هي دابا f دو x باش بديت ها هي لا فالور ابسولو اللي خرجت ليا هنا ها هي غنحتاجها، بقات ليا هادي منين غنجيبها؟ هادي خصني نبين، خصني نمونطري بأن لا فالور ابسولو ديال كوس x موان غاسين دو 1 بلس سينوس x صغر أو تساوي 1 بلس غاسين دو 2. هنا سي تري سامبل، on sait que pour tout x un élément de R, le cos x il est compris entre moins 1 et 1. Sinus de x il est compris de même entre moins 1 et 1. 1 plus sinus x il est compris، غادي ندخل دابا هنا نبدا نقاد في هادي، هاهي درت سينوس اكس غنزيدها واحد وندخل على الجذر دابا، إلا زدتها 1 غتولي 0.2، إلا درت لا راسين غتولي compris entre 0 et racine de 2، 1 plus sinus x، ها هي راسين دو 2 بدات كتبان لينا هنا. دابا اش غنديرو؟ غندير لا ديفيرونس، دونك ما عندناش حق ندير لا ديفيرونس، غندير لوبوزي بعدا،
moins racine de 1 plus sinus x est compris entre moins racine de 2 et 0. دونك دابا غادي نحاول نجمع هادي مع هادي. دونك غتولي الكوس، علاش قلت نجمع؟ حيت انا دخلت لو موان هنا. دونك غتولي الكوس موان لا racine de 1 plus sinus x est compris entre 1 plus 0 c'est 1 وهنا moins 1 moins racine de 2. وهنا غنكتبها cos x moins racine de 1 plus sinus x est compris entre moins 1 plus racine de 2 et 1. مزيان. انا خصني نباسي لا فالور ابسولو. كنعرفوا ان لا فالور ابسولو d'un grand x صغر من r, ça veut dire que x il est compris entre moins r et r. دونك انا بغيت نباسي من هادي لهادي، دونك خصني يكونوا عندي هادو اوبوزي. دونك انا عندي moins entre parenthèses 1 plus racine de 2، خصني نلقى هنا 1 plus racine de 2 puisque 1 راه صغر من 1 plus racine de 2. alors الكوس ديال x ناقص racine de 1 plus sinus x il est compris entre moins 1 plus racine de 2 et 1 plus racine de 2. Ça veut dire d'abord que la valeur absolue de cos x moins racine de 1 plus sinus x elle est inférieure ou égale à 1 plus racine de 2. Bien, d'abord إلا رجعنا هنا شنو قلنا لا فالور ابسولو دو اف صغر ايتيغال لهذا التعبير، وهذا هاد لا فالور ابسولو صغر من هاد 1 بلس راسين دو 2. دونك الا شدينا هذا وقسمناه دابا على لا فالور ابسولو دو اكس غنقسمو هذا حتى هو على لا فالور ابسولو دو اكس. وهذا شنو هو؟ هذا راه هو لا فونكسيون، هو لا فالور ابسولو دو اف دو اكس. دونك اون اوبتيان لا فالور ابسولو دو اف دو اكس il est inférieur ou égal à 1 plus racine de 2 sur la valeur absolue de x. مزيان. اذا فاش لقينا لا فالور ابسولو صغر من 1 بلس راسين دو 2 هي هذه اللي قلت غنمونطريها. اش غندير؟ غادي نقسم هذا ونقسم هذا على هاد لا فالور ابسولو. هنا هاد في اليمين غيخرج لي التعبير اللي بغيت، وباش غادي بحال غنماجوري، وبالنسبه للطرف الاخر راه هو لا فالور ابسولو دو اف. دونك بور توت اكس ان اليمون négatif, la valeur absolue de f de x est inférieure ou égale à 1 plus racine de 2 sur la valeur absolue de x. مزيان. هاد السؤال هذا فاش غيفيدنا؟ غادي يفيدنا باش نمونطريو، باش نكالكوليو لا ليميت او فوازيناج دو مول انفيني. حنا كنعرفوا بان بالنسبه لي فونكسيون تريغونوميتريك باش نكالكوليو لي ليميت كنحاولوا ناطرو كنكادريو كنقلبوا لي دي كومباريزون. دونك puisque x tend vers moins l'infini, donc il est négatif, donc puisqu'on sait que pour tout x négatif, la valeur absolue de f de x est inférieure à 1 plus racine de 2 sur la valeur absolue de x. حنا كنعرفوا واحد القاعده كتقول لك كانت مثلا دابا نفترضوا voisinage de moins l'infini، الا كانت f ou u deux fonctions qui sont définies au voisinage de moins l'infini، وعندنا الفالور ابسولو دو f de x صغر من u de x، وكانت هاد u de x tend vers 0، alors f de x tend vers 0. ونعقلوا باش نذكروا، الا كانت عندك f de x moins l حتى هي صغر من واحد لا فونكسيون وكانت هادي tend vers 0، alors f de x il tend vers l. اما ملي ما كانش لا فالور ابسولو هنا خصنا نعرفوا ما كانش لا فالور ابسولو ما يمكنش نعطيو ليميت. فالا كانت هذه طون فير زيرو هذه ما نقدروش نعرفوا لا ليميت ديالها واش فيني ولا انفيني لانه غتكون صغر من زيرو. اما الا كانت هذه طون فير موان لانفيني نيسيسيرمون هذه طون فير موان لانفيني، حيت كاين دي بروبريتي خاصين بلانفيني بلي ليميت فيني وبلي ليميت انفيني. دونك حنا في لو كا ديال واحد لا فونكسيون تيل كو لا فالور ابسولو ديالها صغر من واحد اوتر فونكسيون، وهاد لا فونكسيون اللي هي كبيره il tend vers 0، الوغ اف il tend vers 0. باش نشرحوها مزيان، هاد الفكره ديال لا فالور ابسولو دو اف دو اكس inférieur à u de x بالفالور ابسولو راه كتعني ان f de x compris entre u de x et moins u de x. وإلا كانت هاد u de x tend vers 0 يعني هنا غيكون 0 وهنا غيكون 0، دونك بيسكو f جات بيناتهم دونك u حتى هي tend vers 0. دونك دابا اي اون اش غنديرو؟ خصنا نحسبو لا ليميت ديال هادي.
et on a la limite quand x tend vers moins l'infini de 1 plus racine de 2 sur la valeur absolue de x. Il y a la limite quand x tend vers moins l'infini de 1 plus racine de 2 fois 1 sur la valeur absolue de x. وكنعرفوا أن هاد la fonction هادي il tend vers 0. donc إذا ضربناها في عدد غتعطينا 0. إذا إلا كانت هاد la fonction هادي اللي هي à droite il tend vers 0, alors بهاد l'encadrement, alors la limite quand x tend vers moins l'infini de f de x est égale à 0.